In the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you. Won't you let the light shine through? هلو شباب، وياكم اول شرح من شروحات ال After Effects مقدم من التكنولوجيا بالعراقي. حبايب، قبل ما ابدا بالدرس احب اذكركم ب like ومشاركة للقناة، لان هاي قناة جديدة نريد نبلش بيها بقوة. Anyway شباب، الدرس شوية طويل، ما اريد اطول عليكم هالسوالف، خلينا نبلش بالدرس. اول شي يحتاج لك اذا تريد تسوي فيديو مثل اللي شفته بداية هالشرح، صورة خلفية والشعار مالك ومقطع صوتي اللي تريد تحرك الشعار مالك وياه. Okay، تسحبهن كلهن داخل ال After. هسه سوي new composition بالضغط على هذا، او تروح على ال composition new، تكتب اسمه مثلا الرئيسية. 1280 720 30 frame full، دقيقة وأربعين ثانية مضبوط. Okay، هسه تطبب الخلفية مالتك، تدوس على هاي خلي اسويها زين. هسه ندوس على هاي العلامة الموجودة هنا transform، ال scale ماله الحجم ماله شوية تقلله. Okay، هسه تدوس click ايمن عليه وتدوس pre-compose، او من قائمة ال layer تظلله، تروح على قائمة ال layer pre-compose، تروح move all attributes، تغير الاسم BG. Okay، طب على ال BG. اول شي عندنا effect اسمه sharpen، تكتب صندوق البحث، اذا ما عندك تقدر تطلع من هنايا Windows effect and presets، تروح على effect اسمه sharpen، شوفوا هذا ال effect ينطي دقة بالصورة، اذا تشيلونه تشوفون الصورة ما واضحة كلش، بس هاي يزيد الدقة مع الصورة. Okay، بعد هذا effect اخر اسمه tint، يسوي صورة اسود وابيض. Okay، effect اخر اسمه curve، حتى ننطي غمق بالصورة. Color correction curve. Okay. نخلي ال curve اول واحد فوق ال sharpen حتى. Okay، هيجي الصورة صارت احلى. اذا تشيلوها تشوفون الصورة مو حلوة القد. Okay شباب، هسه نروح للقائمة الرئيسية. هسه نريد نضيف الشعار، ايضا نطبب الشعار ال composition، نروح على هاي العلامة transform scale، نقص الحجم، نروح على هذا المربع، نظل ندوس عليه، راح تطلع لنا تقريبا 5 اشكال. تروح على الشكل البيضاوي، تاخذ من منتصف اللوجو مالك الشعار مالك، تدوس control shift. ال control ينطيك من المكان اللي بديت بيه يصير هو منتصف الدائرة، ال shift يسوي دائرة. Okay، خليه جوا الشعار، حركه شوي. Okay، حسب شوي سويت عليه تعديلات عادية. هسه نظلل ال shape اللي عندك والشعار مالك اثنيناتهم، وتدوس pre-compose، click ايمن pre-compose، سميه لوجو، حتى اثنيناتهم يتحركون الملف الصوتي بشكل حلو. هسه سوي اللوجو، طبعا اللوجو تسوي الاسم مثلا overlay، تروح على الرئيسية تسوي ايضا overlay. شوية مو حلو، خلي اسوي لا Okay، تقدر تبقيه عادي وتذب عليه effect اسمه tint. Okay، وتسوي الابيض الى اللون الاسود، تروح هيك انطاك شوية حلا بالفيديو مالك. Okay شباب، بعد هذا اذا تريد عادي هم تبقيه نفس الشي ما يأثر. هسه بعد هذا اريد اربط الشعار مالك ويا الملف الصوتي. نزل الملف الصوتي عندك داخل الفيديو، دوس ل click ايمن keyframe convert audio. هسه راح يطلع لك عداد هنا 39 5، بس يصير 100% راح يطلع لك هالملف. Okay، هسه اذا تريد تربط الشعار مالك ويا هذا الملف، تدوس على شعار حرف S وتروح على ال audio، تروح على قائمة ال effect، تمسح ال left channel وال right channel، وتدوس alt click على ال scale، تروح على ال audio، تربط هاي العلامة، هاي علامة الحبل بال slider، سوي temp 1. اول temp زائد 70 وثاني temp زائد 70. okay شباب، مضبوط، حركته مضبوطة. اذا شفتوا اللوجو وصل الحجم كلش كبير، تقدرون تظللون الشعار والخلفية مال الشعار وتدوسون حرف S تقللون الحجم. okay شباب، بعد هذا اذا تريد تضيف كتابة بالعربي كلش سهل، تضيف السكربت الكتابة بالعربي، راح ترفع لكم اياه اللي جو تحت الفيديو على رابط بالميديا فاير، تروحون عليه تكتبون اللي تريدونه، مثلا تكنولوجيا بالعراقي. okay، okay، بعد ما طلع انا مختار ال font اصلا دجادي، اذا تريدون راح اخلي الرابط مال ال font اسفل الفيديو. شباب هسه اذا تحركون الشعار راح يتحرك حركة كلش حلوة وجميلة، تقدرون تستخدموها بقناة الاغاني. هسه اذا تريدون تنقصون يعني تخلون ال text يطلع ويرجع، هم تدوسون حرف T حتى تنقص الوضوح ماله. هسه نروح بعد ثواني طلعه نزله طلعه. نزله. okay شباب، هذا شباب انتهى الفيديو، انتهى الدرس. واذا اريد اذكركم، اذا تريدون تضربونه بال render تروحون على ال comp اللي يسوونه composition add to render queue، تستخدمون اي ملف تريدونه، QuickTime مثلا، تفعلون ال audio وتدوسون okay، تختارون مكان الحفظ وتدوسون له render. احتمال يطول، احتمال حسب نوع الحاسبة. okay شباب، اتمنى يعجبكم الدرس، ولا تنسون تعليق و like للدعم. في امان الله.